اليوم راح اسوي لكم كيكة الشوكولاتة، تابعوا الفيديو. طبعا مثل ما قلت لكم اكو مسابقة بالفيديو، اسألت سؤال واللي يجاوب عليه راح انطيه 10 مشتركين هدية. شوفوا السؤال موجود بالفيديو، تابعوا الفيديو وراح تعرفون. شلونكم متابعيني؟ اليوم روتين تنظيف المطبخ وترتيب الكاونتر. وعندنا مخزن صغير بين المطبخ هم راح ارتبه اشوفكم ان شاء الله. وطبخ وكيك الشوكولاتة ويا الروتين ان شاء الله كله راح اشوفكم اياه. طبعا انا ابد ما اخليه هيجي يتخربط، دائما ارتبه، بس من صار عندي طفلة شوية مشغولة وياها وعايفة الترتيب، ان شاء الله راح ارتبه واشوفكم شلون يصير الترتيب. شوفوا هاي الطباخ مالتي طبعا ابد ما اخليه يتوسخ، دائما كل وجبة انظفه. وراح اسأل فد سؤال بالفيديو واريد اجاوب، والجائزة راح تكون 10 اشتراكات للفائز. طبعا طباخ مالتي منضدي. شوفوا ابد ما اخليه كل وجبة امسحها، ما اخليه يصير عليه تكلسات. شوفوا هاي قسم البهارات، طبعا مجرد ترتيب، اني ما اخليه يتوسخ، دائما انظفه، بس مجرد ترتيب راح ارتبه. طبعا هاي البهارات ما افرغها حتى اعرف شنو مال اي يعني طبخة، مخليتهم هيك بالكرتونة مالتهم. بهارات الطباخ اني دائما استعملها، كلش خوش بهارات. شوفوا هسه هاي مسحت جواها وقصيت نايلون وخليته إلها. هسه راح ارتب البهارات فوقها. شوفوا هاي تقريبا نص الشغل خلاص. هاي خليت المواد هنا. طبعا هاي حافظات دائما اخلي بيها اكل بالمجمدة او بالثلاجة. وهنا خليت الاجهزة الكهربائية، وهنا خليت المنظفات. شوف حبايبي خلصنا ترتيب المخزن، هسه راح نرتب الكاونتر. وانظف فوقه، هسه راح اشوفكم ان شاء الله. هاي مثل ما قلنا قسم المنظفات، وهاي قسم الكهربائيات خليتها بوحدها. شوف متابعيني هاي رتبتهم البهارات. هاي الثاني طبعا بس بقى فوق الكاونتر. هسه دا اجهز الغدا وراح اكمله. هنا خليت الشعرية حمصتها، هسه راح اضيف التمن والبهارات. طبعا نزل طريقة البرياني قبل، بس هسه لأن ويا الروتين نزلت لكم. هاي خليت التمن، خليت عليه البهارات، وهاي الحشوة عندي جاهزة، بس افلس الدجاج ان شاء الله ويكمل الغدا. شوفوا متابعين هسه راح ارفع هاي النايلون واخلي نايلون جديد. طبعا لازقته كيف راح انظف فوق الكاونتر واخلي النايلون الجديد. طبعا لان ايد وحده ما دا اقدر اصور واني الزق النايلون. هاي نظفت الكاونتر فوقه، هسه راح اخلي النايلون. هاي خليت هاي النايلون الجديد عليه، صار جاهز. ذولا كملت. والغدا هم كمل، بس بقى عندنا الكيك. هاي البرياني صار جاهز، هسه راح احضر الكيك.
هسه حبايبي خلصنا كل تنظيفات المطبخ والمخزن. هسه رجعت راح اسوي لكم الكيك الشوكولاته اللي حكيت لكم عنه. طبعا نحتاج الى كوب حليب، وثلاث ملاعق كاكاو، بيضتين، وكيسين باودر، وكيس فانيلا، كوب ونص سكر، وثلاثة كوب طحين، ونص كوب زيت. هاي للتزيين هسه ما نحتاجها. والقالب خلينا بيه ورق زبدة، واحتمال اذا نحتاج بعد مي او حليب نقدر نضيف. هسه راح اشتغلها قدامكم. هسه راح ابدي اسويها قدامكم. هسه خلينا البيض راح نضيف الفانيلا عليه. هسه راح اخبط البيض. عن الصوت يزعجكم راح اخبط البيض وارجع لكم. هسه راح نضيف الشكر. راح اسوي قسمين طبعا، قسم اضيفه اخبط شويه وارجع اضيف القسم الثاني. هسه راح انخل الكاكاو والطحين سوا، وارجع اضيفه بالتدريج فوق البيض والمواد الباقية. هسه راح نبدي ننخل الطحين. هسه نضيف الطحين، كيس باودر، نضيف من الطحين، نضيف شوية من الكاكاو، نضيف باقي الطحين، باودر، بقية الكاكاو. هسه راح نخلها كامل وارجع لكم. من خلنا الطحين والكاكاو طبعا نخلنا بس حتى يدخل بيناتها هواء وتصير عندنا الكيكة هشة. وعندنا هاي الظرف الشوكولاتة راح نضيفها فوقها. طحين بالتدريج طبعا. نضيف كامل الطحين اللي باقي. إذا احتاج مي تقدرون تضيفون، إذا شفتوا القوام ماله شوية قوي عادي تقدرون تضيفون.
هاي صارت هاي كلش زين هيجي القوام ماله. شوفوا هاي القوام مالته كلش زين. هسه راح نخليها بالقالب وندخلها على الفرن درجة حرارة 160 3/4 ساعة تبقى بالفرن، ونطلعها ان شاء الله اشوفكم نتيجة. هسه راح نفرغها بالقالب. هالشكل. هسه راح ندخلها للفرن على درجة حرارة 160. طبعا الصبح قلت لكم انه اني ما اخلي الطباخ دائما يتوسخ. شوف هاي طابخة عليه. هسه راح بس امسحها مسحة خفيفة، ما يحتاج لا منظف وما يصير عليه تكلسات. اذا كل وجبة ينمسح الطباخ ما راح يتوسخ. طبعا والسؤال اللي قلت لكم عليه انه هذا الطباخ قلت لكم من ضدي، انه بس اريد اعرف اي واحد يجاوبني جواب صح، انه هذا الطباخ كم سنة صار له يمي على هاي النظافة اللي بيه. والجائزة قلت لكم اللي يفوز وياي راح نعطيه 10 مشتركين للقناة مالته. راح انتظر الجواب من عندكم. شوفوا حبايبي، هاي عندنا كوب حليب فورته على النار. راح اضيف عليه هاي حبيبات منستلة اللي شوفتكم اياها بالتصوير. هاي هسه راح اضيف عليه كوب نستلة همينة، وابقى اخلط بيها لحد ما تذوب. واذا احتاجينها بعد نقدر نضيف بعد هالشكل. راح نضيف بعد من الكمية. راح نضيف بعد من الكمية لحد ما تصير متماسكة عندنا. راح نطفي الطباخ، نخبط بها لحد ما تبرد ونخليها فوق الكيك. شوفوا حبايبي، هاي بعد ما طلعناها من الفرن هسه راح ابدي اطلعها من القالب واخلي هاي النسة اللي اشوفكم شلون ذوبتها ويا الحليب اخليها فوقها. شكل راح نقلبها حتى نطلع ورق الزبدة اللي جواها. هاي شكلها. راح اخلي الصوص فوقها، اي صوص عندكم او اي حتى بالكريم يصير اللي يعجبكم. هسه نكمل التزيين. خلينا هاي ننزلها. هسه راح نضيف الفستق الاخضر او جوز الهند اذا عندكم اي شي يصير. هالشكل ان شاء الله تعجبكم.